رح تخوضي تجربة التمثيل؟ حاليا ما عندي شيء براسي تمثيل، يمكن مع المستقبل. تابعتي مسلسلات رمضانية؟ تابعت ايه. أي مسلسلات تابعتي ومين عجبك أكثر شيء؟ تانجو وطريق أكثر شيء. مين أكثر ممثلة لفتتك؟ دانييلا رحمة ونادين نجم. طيب حابين نعرف مين بتشجعي بالمونديال؟ برازيل. من أنا وصغيرة برازيل وإلى الأبد. وزوجك مين بيشجع؟ بعتقد برازيل كمان. يعني كنتوا مع بعض ولا تعارضتوا بالآراء؟ لا هو بعتقد كمان بيشجع برازيل. ايه. نحن بنتمنى لك كل التوفيق. إذا بتحبي تقولي كلمة أخيرة لكل متابعينك عبر الموقع الفن. بقول لهم انه كثير بحبكم، وان شاء الله يا رب تعجبكم الغنية الجديدة والكليب الجديد، ويعطيكم الف عافية.